السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا الدرس إن شاء الله من دروس لغة البرمجة C أو C++، سنتعرف على أحد الفانكشنز الخاصة بالسي library، وهذه الفانكشن هي تقوم بعمل sort لأري بأرقام محدودة أو تحتوي على عدد من الأرقام، تقوم بعمل sort لها وترتيبها وتعطينا النتيجة في الآخر. لنفترض مثلا لدينا array ونريد عمل ترتيب للإليمنت الخاصة بهذه الأري، ممكن فقط أن نستخدم هذه الفانكشن ونحصل على النتيجة بسرعة عوض القيام ببرمجة كل شيء من الصفر. هذه الفانكشن أو هذه الدالة هي مبرمجة سابقا في C library، ويمكننا مناداتها أيضا في لغة C++. في هذا التطبيق أنا أستخدم لغة C++، ولكن سأقوم بمناداة دوال وخواص لغة C. كمثال بسيط لهذه الدالة سأعطيكم السانتاكس الخاص بها. سأقوم بإزالة هذه الهلو وورلد بروجرام وسأكتب السانتاكس الخاص بهذه الدالة. هذه الدالة هي عبارة أو يتم برمجتها عن هذا الطريق. void qsort ثم void pointer base. هذه البيز هو pointer يقوم بالتأشير أو بالتعليم على أول element من الاري. هنا لدينا size t and items. هذه ال n items تدل على العدد الاليمنت أو عدد الاليمنت في الاري. كذلك لدينا هذا السايز أو هذا البارامتر أو هذا البارامتر size here، وهو size of bits of each element of the array. For example، أو على سبيل المثال، لو كان لدينا array من الint سنقوم بعمل size of int. لو كان لدينا array من الفلوت ستكون size of a float. ولدينا هنا compare، وهو عبارة عن pointer to a function أو للدالة، وهذا البوينتر لهذه الدالة. هذه الدالة دورها أن تقوم بمقارنة رقمين أو عنصرين من الاري، وتقوم بتحديد العنصر الأكبر من الآخر. سنقوم بإعطاء مثال بسيط لكيفية استخدام هذه الدالة. سأقوم بعمل comment لهذا السطر، ثم سأقوم بعمل include C library. standard input output for يمكننا استخدام printf. ثم نضع include مرة أخرى، وسنقوم بمناداة standard library stdlib، وهي standard library الخاصة بلغة C. ثم لا نحتاج this using namespace std. سأقوم أولا بتعريف global variables أو global array أو مصفوفة، وستكون مثال بسيط وهو عن طريق الint أو أرقام من نوع int. سأضع اسم هذه الاري سأسميها values. إن كنتم تتذكرون كيفية عمل initialization لarray فهي فقط هكذا. سنقوم بعمل مجموعة من الأرقام، أرقام عشوائية يمكنكم وضع أي رقم تريدونه. سأكتفي بهذا القدر، ثم سأقوم بعمل define أو عمل تعريف للدالة التي ستقوم بعمل compare لهذه elements. على سبيل المثال ستقوم الدالة بأخذ الرقم 88 وتقوم بعمل
مقارنة بينه وبين الرقم 50 وستعيد لي مثلا أكبر رقم أو أصغر رقم بين هذه الاثنين. هذه الدالة ستكون من نوع int. ستعيد لي الانتجر أو عدد من نوع int، وسأسميها على سبيل المثال compare. ثم ستأخذ parameter as a const void a pointer a، ثم ستأخذ const void pointer على element b، وداخل هذه الدالة سنقوم فقط بطباعة return int a int b فقط، ونكون قد انتهينا من تعريف هذه الدالة. ثم سندخل إلى داخل المين ونكتب مثلا أو تعريف لإنت n، وهذا الn هو يحتوي على عدد الelements في الarray الvalues or a table. ماذا سنقوم بعمل printf elements before sort، وستعطينا فقط elements قبل عملية الترتيب. ثم سنضع for loop لتعمل loop على الelements الخاصة بهذه الارray وتطبع كل واحد منها. for n تساوي 0 إلى n أصغر من، سأحسب الأرقام عندي هنا 1 2 3 4 5 n أصغر من 8، ثم n plus أو n زائد لعمل increment. بعد ذلك سنقوم فقط printf، ثم سنطبع الvalues الخاصة بهذه الelements وهي d for decimal، ونضع space بينها، ثم ننادي على values ونعطيها n لعمل return للelements برقم index يطابق n. ثم سنقوم بعمل run، وها هي مطبوعة في التيرمينال بالترتيب 88 إلى 9. يمكنني مثلا أن أضيف فاصلة هنا وستظهر لي بفاصلة بينها كما ترون هنا. الآن سأقوم بمناداة qsort وسأقوم بإعطائها الvalues وهي الarray الخاصة بي لعمل مقارنة لها، ثم بعد ذلك سأعطيها الرقم n، أو يمكنني أن سأعطيها مثلا 8 هنا. بعد ذلك سأقوم بإعطائها السايز هنا وهو size of int أو type الخاص بالأرقام في الدالة التي عندي. ثم سأعطيها هذه الفانكشن وهي compare هكذا فقط. سأقوم بعمل copy لهذه البرنت لكي لا أكتبها مجددا elements
after sorting or after sort. ثم سأقوم بطباعة هذه الاليمنتس هكذا باستخدام نفس الدالة الفور التي استخدمتها سابقا، وأقوم بالتشغيل. عندما أشغل سأحصل على نتيجتين. كما ترون هنا لدي عفوا، سأقوم بعمل رجوع إلى السطر هنا وأعيد تشغيل البرنامج كي يكون واضح هكذا. كما ترون في الأول عندي الدالة أو عندي الأري غير مرتبة بهذا الشكل كما أدخلتها المرة الأولى أو كما قمت بعمل تعريف لها. بعد ذلك عند استخدام الدالة qsort قامت بترتيبها باستخدام هذه الcompare function، وقامت بإرجاع الدالة مرتبة كما ترون هنا 1 5 9 50 88 100 200 و1000. هذه قامت بترتيبها بترتيب تصاعدي. يمكننا أن نقوم بعمل أو بقلب مثلا هنا نضع B وهنا نضع A، وستقوم بترتيبها بترتيب تنازلي كما ترون 1000 200 100 88 50 9 5 4. هنا في هذه الدالة الخاصة بالكومبار ممكن أن نقوم بكومبار الفلوتس أو بعمل كومبار لأشياء أخرى يمكنكم التحكم فيها. هذا كان مثال بسيط عن كيفية استخدام الدالة qsort. هذه الفانكشن يمكننا كتابتها بطريقة أخرى، وهي هذه الفانكشن هي مجرد تبسيط لكتابة الفانكشن بالإفس. هذه الفانكشن int compare يمكننا كتابتها بنفس البارامترز بطبيعة الحال، ولكن باستخدام طريقة مختلفة قليلا. here أو هنا في هذه الماي تايب يمكننا تعويضها بالإنت، وفي هذه جميع الماي تايب يمكننا تعويضها بالإنت، وهنا تقوم بمقارنة مباشرة وستعطينا نفس النتيجة. تعطينا نفس النتيجة مثل هذه. هنا تقوم بإرجاع ناقص 1 0 أو 1 على حسب الحالة. إذا كانت ال A أصغر من ال B تقوم بإرجاع ناقص 1. إذا كانت ال A تساوي ال B تقوم بإرجاع 0، أو إذا كانت A أكبر من ال B تقوم بإرجاع 1. وهذه الريتيرن تستخدمها الدالة qsort في ترتيب الاليمنتس الخاصة بالاري. إذا كان هذا درس اليوم. إذا أعجبكم الدرس اضغطوا على زر لايك، كذلك عمل سبسكرايب ومشاركة الدرس مع أصدقائكم. إذا كانت لديكم اقتراحات أو تريدون دروس مشروحة بالفيديو مع أمثلة لبعض الخواص لغة البرمجة التي لم تفهمها جيدا أو شيء من هذا القبيل، يمكنكم وضعها في تعليق وسأقوم بتسجيل فيديوهات حولها عندما أجد الوقت المناسب. إذا أراكم في درس مقبل إن شاء الله. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله.